المؤمن، لأنه لولا الصليب ما في لنا حياة. لولا المصلوب على الصليب، حتى الصليب لا يعني شيء. وفي هذه الأيام الهجوم على الصليب زاد، وحتى نحن المؤمنين نحمل الصليب في أرقابنا وفي أعناقنا، ونرى الصليب أمامنا، وأينما نذهب هو معنا. ولكن في كثير من الأحيان لا نعطي هذا الصليب والمصلوب حقه، فبالتالي لنسبر غور معنى الصليب في حياتنا اليومية عندما نفيق في الصباح ونذهب إلى النوم في نهاية اليوم. يجب، واليوم الترانيم الحقيقة حلوة كثير لأنها كانت مركزة على الصليب، فيجب علينا أن نموت حتى نحيا. هذا قانون الله، يجب علينا أن نموت حتى نحيا. وبدي أتكلم عن معنى الصليب في الموت وفي الحياة. راح أقرأ بعض الآيات. معلش يا رب سامحنا، مش رايحين نوقف، احنا نوقف بقلوبنا. امين؟ مش رايحين نوقف. راح اقرا بعض الايات لانه راح امشي في ايات كثيره بالكتاب المقدس. في غلاطيا 2 عدد 20 ل 21 بيقول، والترنيمه هاي سمعناها اليوم احنا: مع المسيح صلبت فاحيا لا انا بل المسيح يحيا فيا، فما احياه الان في الجسد فانما احياه في الايمان، إيمان ابن الله الذي أحبني وأسلم نفسه لأجلي. لست أبطل نعمة الله، لأنه إن كان بالناموس بر فالمسيح إذن مات بلا سبب. أيضا راح أقرأ من روميا الإصحاح 6 من عدد 1 ل 11. فماذا نقول؟ أنبقى في الخطية لكي تكثر النعمة؟ حاشا، نحن الآن متنا من الخطية. نحن الآن متنا من الخطية، كيف نعيش بعد فيها؟ أما تجهلون أننا كل من اعتمد بيسوع المسيح اعتمدنا لموته، فدفنا معه بالمعمودية للموت، حتى كما أقيم المسيح في الأموات من الأموات بمجد الآب، هكذا نسلك نحن أيضا في جدة الحياة. لأنه إن كنا قد صرنا متحدين معه بشبه موته، نصير أيضا بقيامته، عالمين هذا أن إنساننا العتيق قد صلب معه ليبطل جسد الخطية، كي لا نعود نستعبد أيضا للخطية، لأن الذي مات قد تبرأ من الخطية. فإن كنا قد متنا مع المسيح نؤمن إننا سنحيا، إن متنا سنحيا أيضا معه، عالمين أن المسيح بعدما أقيم من الأموات لا يموت أيضا، لا يسود عليه الموت بعد، لأن الموت الذي ماته قد ماته الخطية مرة واحدة، والحياة التي يحياها فيحيا لله. كذلك أنتم أيضا احسبوا أنفسكم أمواتا عن الخطية، ولكن أحياء لله بالمسيح يسوع ربنا. بولس في رسالة غلاطيا وروميا بيركز على دستور معين في تعليمه، وهي عقيدة التبرير بالإيمان. عقيدة التبرير بالإيمان. فإن الجنس البشري كله كان بحاجة إلى بر الله بالنعم. اسمع ما يقول الكتاب المقدس في روميا إصحاح 3 وعدد 24، يقول: متبررين مجانا بنعمته بالفداء الذي بيسوع المسيح، الذي قدمه الله كفارة بالإيمان بدمه لإظهار بره من أجل الصفح عن الخطايا السالفة بإمهال الله. نرى هنا من خلال هذه الآية إنه النبع هو نعمة يسوع، نعمة الله، عطية الله المجانية، متبررين مجانا بنعمته. أيضا الأساس هو الدم،
بدمه لإظهار بره. الأساس هو الدم، ويجب على الإنسان أن يؤمن. كل ما هنالك أن الإنسان يجب أن يؤمن. إذن النبع هو النعمة، الأساس هو الدم، القناة هي الإيمان، هو الإيمان. بيقول الذي بيسوع المسيح الذي قدمه الله كفارة بالإيمان بدمه. عندما نؤمن بدمه بقيامة المسيح، عندما يؤمن الإنسان ليس من أعمال كي لا يفتخر. أعمالنا هي كخرق بالية، لا نستطيع أن نتصالح مع الله بأعمالنا، ولكن الله يريد أن يصالحنا بالإيمان وبالنعمة العطية المجانية التي قدمت لنا، ومن خلال الإيمان نستطيع أن نعمل الأعمال التي فيها، لأنه يسوع يحيا فينا وهو يعمل فينا. وبدون قيامة المسيح لا يوجد مسيحية، بدون صليب المسيح لا يوجد مسيحية، وبدون يسوع على الصليب لا يوجد مسيحية. نحن بنكون أشقى الناس إذا ما في يسوع على الصليب، نكون أشقى الناس. الحكم شامل على الجميع، إذ الجميع أخطأوا وأعوزهم مجد الله. ما في ولا واحد فينا على رأس ريشه، ما في ولا واحد فينا إلا بحاجة أنه يختبر الخلاص، لا من وجود ولادة جسدية في المسيحية تعطينا الخلاص، ولا من وجود أعمال صالحة تقدمنا أمام الله كأبرار. فبالتالي نحن بحاجة لموت المسيح على الصليب، بحاجة لدفن المسيح في القبر، وبحاجة لقيامة المسيح حتى نستطيع أن نقوم بجدة الحياة ويكون لنا بر الله، البر الذي قدمه يسوع المسيح لنا حتى نستطيع أن نتصالح مع الله. لذلك يجب أن نموت كما مات المسيح حتى نحيا. يقول بولس في غلاطيا: مع المسيح إيش؟ صلبت فأحيا لا أنا بل المسيح يحيا فيا. يعني هل بولس يعني هنا أنه يجب جسديا أن يصلب معه؟ طبعا لا، ولا يمكن أن بولس يصلب. هل كان يعني هذا الكلام؟ لا. ولكن ماذا يعني بولس؟ أي أن بولس مات عن خطيته، عن أخلاقه القديمة التي لا تمجد الله. أن بولس مات عن تكبره، أن بولس مات عن العالم، أن بولس مات عن حقده للآخرين، وأن بولس مات عن الأنانية الموجودة عنده، ومات عن محبة الجسد، وأيضا محبة المال. والخطية ليس لها قوة عليه، والشيطان له لا يمكن أن يكون له قوة على أي واحد فينا، أصغر واحد فينا من المؤمنين. ليش؟ لأنه يسوع موجود، لأنه يسوع دفع الدين، لأنه يسوع مات، لأنه هو أخذ كل خطية وأصبح خطية من أجلنا. الإنسان الذي يقبل المسيح كمخلص ينضم إلى المسيح، ينضم إلى طريق المسيح، يكرس نفسه لنوع جديد من الحياة. فهو قد مات للحياة القديمة وقام للحياة الجديدة، واتحد مع المسيح في موته وقيامته. وهذا الاتحاد الكامل مستحيل أن يحصل بدون المسيح. ونحن نتخبط في هذا العالم ونعتقد أنه نريد أن نتصالح مع الله. بدون المسيح لا نستطيع. هذا بر ذاتي وبر أناني، ونحن نخاف أن نكرس أنفسنا ونطلب أن يكون عندنا نقطة تحول ونقطة ولادة جديدة، وأن نعيش حسب طريق المسيح، لأنه لا زالت قلوبنا متعلقة في الأرضيات والجسديات والعالم الذين نحن موجودين فيه. يعني بدي أعطيكم مثال. إذا ما صار في اتحاد، الاتحاد على فكرة بيصير عندما يقع الله
على باب قلبي ويقول أنا واقف، أنا بنتظرك يا ابني، أنا جاي مشانك، أنا متت مشانك، أنا قمت مشانك، أنا بحبك، محبتي إلك جدا عظيمة، بحيث إنه أنا تنازلت من أعالي السماء حتى أفرجيك وأبلغك على محبتي، وأنا بحبك وأنت ما بتنحب، وأنت عارف مين أنت وأنا عارف مين أنا، لكن أحبني يسوع ومات من أجلي. دخلكم لما نكون كل يوم الصبح مرات نشرب قهوة، مظبوط؟ القهوة شو بتسوي؟ بتنشط، وبعد فترة نتعود عليها، مظبوط؟ وبصير عادي عندنا. مين بحب يشرب مع القهوة حليب؟ ارفعوا ايديكم بليز. في ناس بيحبوا يشربوها سادة، في ناس بيحبوا يشربوها مع حليب، مظبوط ولا لا؟ والحليب شوية بخفف حدتها. طبعا ما بنحط مع القهوة العربية حليب. بدي اياكم يعني هاي مثال عملي. إذا صبينا القهوة وصبينا الحليب معه وبعدين تذكرنا إنه إحنا ما بدنا حليب، بنقدر نفصل الحليب عن القهوة؟ لو ظلت تشتغل ليل نهار وتحاول تجيب تكنولوجيا كل أمريكا، قديش بسيطة هاي الشغلة، بجوز ما تقدر تفصلها. هذا بيسموه اتحاد. هذا الاتحاد اللي بنحكي عنه. ليش؟ لأنه يسوع لما يدخل فينا، لما يدخل في قلوبنا بحريتي وبقراري وباتخاذ قراري أنا وبمعرفتي وبالنية وبأنه أنا أعرف أنه أنا خاطئ ولا يوجد من يأخذ بدالي على الصليب ويموت على الصليب ويأخذ خطيتي على الصليب إلا يسوع المسيح، لأنه بآدم دخلت الخطية وبآدم الثاني انتصر يسوع ورفع خطية العالم. مجدا هللويا. لا شيء، يقول في رومية 8:1، لا شيء من الدينونة على الذين هم في المسيح يسوع السالكين ليس حسب الجسد بل حسب الروح، لأن ناموس روح الحياة في المسيح يسوع قد أعتقني من ناموس الخطية والموت. في كورنثوس الأولى 1:18 بيقول إن كلمة الصليب عند الهالكين جهالة، وأما عندنا نحن المخلصين فهي قوة الله. كيف يعني أنا لما عرفت إنه أنا خاطئ فهمت، ما أنكرت، فهمت إنه يسوع بحبني، وفهمت إنه يسوع مات على عود الصليب من أجلي، وفهمت إنه أعمالي مش رح تخلصني، وفهمت إنه فقط بيسوع الذي لا يوجد فيه غش ولا ظل دوران وهو بدون خطية هو الوحيد الذي يستطيع أن يقدم لي هذا الخلاص. وعندما أقبله يصبح الخلاص قوة لي، يصبح يسوع قوة لي. لهذا فإن كلمة الصليب عند الهالكين جهالة، أما عندنا فنحن مخلصين فهي قوة الله. عندما خلق الله آدم وحواء خلقهم في أفضل مكان، لم ينقصهم شيء. شو بيقول في تكوين 2:9؟ أنبت الرب الإله من الأرض كل شجرة شهية للنظر وجيدة للأكل، ما أخذ لهم ولا شيء. قال له شو اللي بدك إياه؟ خذ. فخلق الله آدم وحواء في أفضل مكان، وبعدين مش هيك، أعطاهم أحسن سلطان وأعطاهم أعظم سلطان في تكوين، وأخضع الخليقة لراحتهم. حكى لهم سموا كل الحيوانات باسمها. شو السلطان اللي أعطاهم إياه؟ في تكوين 1:28 شو بيقول؟ وباركهم الله وقال لهم اثمروا واكثروا واملأوا الأرض واخضعوها وتسلطوا على سمك البحر وعلى طير السماء وعلى كل حيوان يدب على الأرض. خلقهم في أفضل مكان، أعطاهم أعظم سلطان، ولكن بالرغم من الإحسان قاموا بالعصيان وطردوا من المكان. أيضا الله أعطى فرصة للإنسان عن طريق الشريعة وعن طريق الناموس
والإيمان، لكن الإنسان عجز وفشل في إرضاء الله. لا يمكن إرضاء الله إلا عن طريق الإيمان وليس بالأعمال. كنا في الموازين إلى فوق ناقصين. يسوع إذا كمل الناموس، كمل الشريعة، وعلق على خشبة ولعنت الخشبة بسبب الخطية، ولكن موته أعطانا حياة. فيجب علينا نحن أن نموت حتى نستطيع أن نحيا. فأعد الله فداء للإنسان في ملء الزمن. غلاطية 4:4-5: ولكن لما جاء ملء الزمان أرسل الله ابنه مولودا من امرأة، مولودا تحت الناموس، ليفتدي الذين تحت الناموس حتى ايش ننال ايش؟ تبني، حتى ننال التبني. في غلاطية 3:10-13 بيقول: لأن جميع الذين هم من أعمال الناموس هم تحت لعنة، لأنه مكتوب: ملعون كل من لا يثبت في جميع ما هو مكتوب في كتاب الناموس ليعمل به. يعني احنا الوصايا العشرة إذا بنكسر واحدة قديش الله بيكسر كلها، نكسرها كلها. من في كتاب الناموس ليعمل به، ولكن ليس أحد يتبرر بالناموس عند الله، فظاهر لأن البار بالإيمان يحيا، ولكن الناموس ليس من الإيمان، بل الإنسان الذي سيفعلها سيحيا بها. المسيح ابتدانا من لعنة الناموس، إذ صار لعنة لأجلنا، لأنه مكتوب: ملعون من علق على خشبة. تحمل اللعنة من أجلي وأجلك. يجب أن نعرف معنى الصليب. الصليب مهم في حياتنا، والمصلوب عليه مهم في حياتنا كمؤمنين، ويجب أن لا نحمل الصليب ونتبع الصليب باستهتار. يجب أن نموت عن ذواتنا يوميا حتى نستطيع أن لا نجلب العار ولا نجلب اللعنة على سيدنا يسوع في حياتنا، لكن نجلب له كل المجد في كل الأمور اللي إحنا بنعيشها. يجب أن نموت على الصليب حتى نحيا. ما معنى الصليب؟ صليب المسيح. ما هو الهدف من موت المسيح على الصليب؟ دي ألخصها في 4 نقط. أولا، موت المسيح على الصليب يعني خدمة الجنس البشري بفداء. كيف خدمنا يسوع؟ خدمنا بفداء. في مرقس 10:45: لأن ابن الإنسان أيضا لم يأتي ليخدم، بل إيش؟ ليخدم وليبذل نفسه فدية عن كثيرين. فموت المسيح على الصليب حتى يخدمنا. وإذا سيدنا بخدمنا وإحنا طلبناه يكون في قلوبنا، شو لازم نعمل إحنا؟ لازم نقدم له كل خدمة في بيوتنا، في علاقاتنا، في كنائسنا، في أشغالنا، وإلا نروح. يجب أن نموت عن ذواتنا حتى نستطيع لا أنا أحيا بل المسيح يحيا في. أعظم وأسمى خدمة قدمها لنا يسوع هو موته على الصليب. شو أعظم وأسمى خدمة عندك وعندي حتى نقدمها له؟ ويقول للجميع: إن أراد أحد أن يتبعني، أن يأتي ورائي، فلينكر نفسه ويحمل صليبه كل يوم ويتبعني. مش بس لما نيجي على الكنيسة، كل يوم. النقطة الثانية، معنى الصليب أو موت المسيح على الصليب يدل على محبته للجنس البشري. الله محبة، هذه صفته، طبيعته. ماذا يقول في رومية 5:8: ولكن الله بين محبته لنا ونحن بعد خطاه مات المسيح لأجلنا. يعني حب الجنس البشري بدون شرط. مش بحبك لأنه أنت وليد،
ولا لأنه أنت بتتكلم على المنبر، مش بحبك لأنه أنت بتخدمني. هذه كلها أشياء حلوة تيجي بعدين، لكن بحبك نقطة، بحبك نقطة. ومد إيدي على الصليب وقال هالقدي أنا بحبك لأنه هكذا أحب الله العالم. محبة أبدية، محبة أبدية بلا نهاية ولا حدود. كل ما علي أقوم فيه إنه أقبل هالمصلوب على الصليب وأموت مع المصلوب وأولد الولادة الثانية. في ناس بيقول لك طيب أنا ما هو ولدت ببيت مسيحي. مظبوط، حلو، بس أنت مش مسيحي. إذا بدك تكون مسيحي اتبع المسيح. مسيحي بالجسد، أبوك وأمك ولدوك، عليك الجينات والصفات الجسدية، بس ما عليك الجينات والصفات السماوية. فلذلك يجب أن نختبر. على فكرة اللي بيقدم الإنجيل يجب أن يقدم الإنجيل كاملا وليس جزئيا. وعندما نقدم الإنجيل نقدم يسوع المصلوب، نقدم الصليب، نقدم المقام عن الصليب. وبدون موتنا مع يسوع على الصليب لازلنا نعيش في الشريعة والناموس. محبة أبدية، أحببتك ولذلك قدمت لك الرحمة. قبل 2000 سنة مات على عود الصليب وأحبني قبل تأسيسي أنا وقبل ولادتي وقبل تأسيس العالم. عارف إنه لي قموم ابن فهد قموم بده يطلب الخلاص، عنده المعرفة هاي كلها، لكن هو دبر ووداني ناس وأعطوني الكلمة وقبلت الكلمة. هذا هو عملنا، إنه نشارك في هذه الخدمة مع الناس الآخرين. الرحمة والحق تلاقيا، العدل والسلام تلا أمام. الله يبين مدى غضبه على الخطية ومحبته ورحمته لنا، فوضع المسيح على الصليب يموت بدلا عني وعنك. موت المسيح على الصليب يدل على إيش؟ مش بس على الخدمة والمحبة، لكن على المسامحة. طب ما أنا أخطيت ضدك يا رب، ما أنا المتعدي، ما آدم هو حواء هو اللي تعدوا على الله وكبريائهم كسرت العلاقة وطردوا من جنة، من المكان الذي أعد الله لهم، هذا المكان حتى لا يكون بحاجة لأي شيء. لكن هو بادر بالمسامحة تجاه الوقت. يوحنا 1:29 بيقول وفي الغد نظر يوحنا يسوع مقبلا إليه فقال هو ذا حمل الله الذي يرفع خطية العالم. أيضا في 2 كورنثوس 5:19 يقول أي إن الله كان في المسيح مصالحا بنفسه غير حاسب خطاياهم وواضعا فينا كلمة المصالحة. بدي أعلق على غير حاسبا خطاياهم. دخلكم إذا إحنا قعدنا وبلشنا نكتب الخطايا، أنا 57 سنة وأنا عارف ماضي، عارف شو اسمه، وأكتب في أشياء بنساها. مظبوط ولا لا؟ عملتها وتعديت فيها على الله. لكن بقول لك هنا أنا حبيتك وحبيتك كابني إلي وبدي أصالحك معي، عشان هيك أنا أجيت حتى أصالحك وأنت الغلطان وما بديش أحسب لك ولا شيء. أبعدها من المشرق عن المغرب، وين رميتها؟ ونسيتها يا رب. يا سلام. لكن الشيطان شو بده يسوي لك؟ بده يجي يعدها قدامك كل يوم. عشان هيك لازم نحمل صليبنا كل يوم ونتبع. لازم الصليب يكون له فعالية في حياتنا حتى نستطيع أن نعيش بقوة قيامة الصليب ونكون منتصرين ونغلب.
الكفارة بيسوع قدمت الإنسان إلى الله وسامحته على كل تعدياته. وعندما يقبل هذا العمل الكفاري فكأنه الله بنظر لنا من فوق، الله العادل بنظر لنا من فوق وبشوف مين علينا؟ المسيح. بشوف علينا يسوع، كأنه ما عملناش ولا خطية. طيب إذا إحنا هيك بنفكر، هل إنه إحنا لازم نتمادى في الخطية؟ بدنا نكون حريصين ما نشتغل ربنا في يسوع، محبة يسوع والنعمة، لأنه الله مطول باله علينا، لكن مطول باله على العالم، مطول باله على الخطية، لأنه يسوع محامينا، بيحامي عنا. وعشانه بيحامي عنا في صبر عند الله. لكن لما يجي اليوم يقول كل ركبة ستنحني، مظبوط ولا؟ كل لسان سيعترف. وين خبيني يا جبال من غضب الله الآتي، من الغضب الآتي. معلش خلينا ننطق من أجل اسم المسيح. معلش إذا أهل بيتنا بيهاجمنا بالنسبة للصليب، فكيف بالأحرى الناس الآخرين الموجودين في الحال؟ إحنا هسه على أبواب عيد القيامة، وشوفوا شو الأمور التجارية اللي حاطينها برا عيد القيامة، الماني ومش عارف الأرنب والبيض الملون. يعني مش عارف هالناس بتروح على الأمور التجارية بشكل، بالميزان بحطوا المسيحية والعلاقة المسيحية والمسيح في كفه، كأنه ضاربينه في وجه الحائط. آخر نقطة بقول موت المسيح على الصليب يبين لنا إيش؟ انتصاره، لأنه هذا بيبرهن قيامته، برهان قيامته إنه بعطينا النصرة، نسير في موكب النصرة. في أفسس 4:8 لذلك يقول إذا صعد إلى العلاء سبى سبيا وأعطى الناس عطايا. في يوحنا الأولى 5:4 شو بيقول؟ لأن كل من ولد من الله يغلب العالم، وهذه الغلبة التي تغلب العالم إيماننا. في روميا 8:37 ولكننا في هذه جميعها يعظم انتصارنا بالذي أحبنا. فيسوع فينا أستطيع كل شيء في المسيح الذي يقويني. أنا أعظم من منتصر، more than a conqueror بالإنجليزي بيقول، أعظم من منتصر. ليش؟ لأنه يسوع اتحدت مع يسوع في موته، اتحدت مع يسوع في قيامته، وهذا الاتحاد صعب. يعني ما بقدر أنا أمشي في الشارع أو أمشي بين إخواني وأحكي كلمة غلط وبعدين يصير عندي خدران أظني ماشي في ما أسألش عنه. الروح القدس داخلي راح يذكرني فيها وراح أتراجع وراح أطلب. يعني في مرات الإنسان حتى المؤمن بيسعد وبيحكي كلامه زين، ولهذا بعطينا الروح القدس بقول طيب أنا مهمل شوي معلش، يعني اغضب وايش؟ لا تغضب. وإذا أخطأنا ايش؟ لازم نرجع. إذا سقطنا لا تشمت بي عدوتي إن سقطت أقوم. مرات إحنا ذواتنا بتشمت فينا، بتندمنا، بتصير ندم منه. صليب المسيح رمز الخدمة، فلازم نعمل امتحان وجرد على حسابات الخدمة تبعنا. أيضا صليب المسيح رمز للمحبة، لازم نعمل جرد على محبتنا لبعضنا البعض. لازم نعمل جرد إنه نقول يا رب أنت حارس على فمي، لا تخليني أحكي قبل ما أفكر فيك أنت، وشو بتحكي أنت حتى أحكي أنا. أيضا صليب المسيح رمز للمسامحة، هو بادر بالمسامحة، سامحني وأنا ما بستحق.
وأخذ عني كل خطاياي. هو قال لي أنا بحبك وأنا كنت ما أحبك وسامحني. عشان هيك لازم يكون في الصليب مفعل في حياتنا اليومية حتى المسامحة تجري من بطوننا كأنهار حي. يا سلام لما أنا أسامح حتى لو الحق علي. وصدقوني صعب المسامحة، مرات صعب. ليش؟ لأنه آدم وحواء وقعوا بنفس الخطية، كبرياء. فالكبرياء أخذنا منين؟ أنا أسامح. وين شرفي؟ وين سمعتي؟ يا رب أعطينا نعرف كيف نسامح أنا وإخوتي حتى نسلك في المسامحة الحقيقية. صليب المسيح رمز الانتصار، الانتصار على أنانيتي، الانتصار على ذاتي، الانتصار على ما في داخلي من حقد، الانتصار على ما في داخلي من غضب، حتى الله يعطيني هذه النصرة على ذاتي حتى أستطيع أن أنتصر على الأمور الخارجية. الله يباركنا ويساعدنا في هذه الأيام حتى نخدم بعض البعض بالمحبة بالمسامحة، وحتى الرب يكون له كل المجد، لأنه حتى لو نعمل الأشياء هاي كلياتها في نظر الله حلوة، بعطي عليها أكاليل، لكن إذا بنعملها لهدف غلط معناته إحنا بنكذب على بعضنا البعض. الله يريدنا أن نعملها الأمور من أجل مجد اسمه، وتكون المبادرة منا، حتى مثل ما قالت الترنيمة عايش أنا في العالم أيوة والعالم مش عايش فيا. قلبي يتعلق بالمصلوب، قلبي يتعلق بالمصلوب. يا ريت قلوبنا تتعلق بالمصلوب وما يكون في أي حواجز. وبحب العايش في العالم وبكره ايش؟ لكن بكره كل خطيئة. الرب يعيننا ويكمل معنا ويعطينا انه نكون سبب بركة لكل من نحتاج في هذا اليوم كل ايام حياة.